السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل المحاضرة الخامسة. هنتكلم عن بعض المصطلحات الخاصة بالكمبيوتر فاندمنتالز من البوت سيستم وكريت كمبيوتر وغيرها من الباتش فايلز. طبعا أتحدث معكم تدريسي نشوان ضياء زكي من جامعة تكنولوجيا المعلومات والاتصالات، قسم هندسة تكنولوجيا الإعلام. الكل يسمع خصوصا اختصاص الكمبيوتر عن الباتش فايل. كتعريف مبسط الباتش فايل هو text file containing a series of commands that the operating system will carry out for you one at a time. بصورة مختصرة الباتش فايل هو يعتبر bundles or packets of those commands into single file. This operating system تحتوي على مجموعة من الأوامر الموجودة داخل هذا النوع من النظام، ما يسمى بالMS DOS batch file، حيث هذا الMS DOS batch file consists of the normal operating system commands مثل directory أو delete, copy, make directory. عادة ما تعمل مع some extra commands such as if, for, go to, shift أو pause that provide conditional control على على تنفيذ أو enable parameters to be passed من داخل الكمبيوتر إلى خارج الكمبيوتر أو من جهة إلى جهة أخرى. إذن الباتش file can be used in many different contexts. What is the auto executable.bat؟ هذا النوع من أنواع الفايل فايل مهم جدا، حيث هذه التسمية هي جاية من combination of the word automatically executed batch file. Like other batch files auto executable.bat اللي عادة ما تحتوي series of those commands. هذا اللي تحدثنا عليه قبل قليل. عادة any program أو application أو operating system مالتك يحتاج هذا النوع من أنواع الفايلات حتى ينفذها. مثل ما نشوف نقول it gives the computer various basic instructions about starting Windows. نفذ من الويندوز مالتنا running antivirus checks للكمبيوتر مالتك بصورة عامة بالباك جراوند بدون ما أنت تشوف، و identifying the keyboard and so on وغيرها من الأشياء الموجودة وعملية تنفيذ البرامج الأخرى. كلنا نسمع البوت. شنو هو البوت؟ كيف يعمل البوت؟ البوت أب عادة ما يعني start your computer system. من تريد أنت تشغل الكمبيوتر مالتك بالضغط على البوتونز أو الأون بوتونز، فهي هذه العملية وعملية تشغيل الأوبريتنج سيستم تسمى بالبوتينج أو البوت أب. It's called booting. ليه يسمى booting? Because the computer is going inside itself and turning itself on, doing a lot of preliminary checking and adjusting before it's ready to run your programs. معروف البوت هو يروح يشيك البرامج الداخلية وهل إنه الدرايفرات داخل الكمبيوتر تشتغل بصورة صحيحة ومعرفة بصورة صحيحة، هل إنه تم عملية الشت داون بصورة صحيحة بدون إطفاء الكمبيوتر يعني بصورة طارئة، وهكذا جهز الكمبيوتر للعمل. في حال إذا كان هناك أي خطأ في عدم ترابط الأجزاء الداخلية للكمبيوتر وتعريفها البرمجية سيتوقف الكمبيوتر عن العمل أو سيخبرنا أين يوجد العطل. هناك أيضا مصطلحات مهمة لابد أن نتعرف عليها، من ضمنها الجريد كومبيوتنج. Grid computing هو group of computers physically connected over network or with internet. مهمته الأساسية للجريد computing هو perform dedicated tasks together such as analyzing the e-commerce data and solve the complex problem. Grids are a form of super virtual computer. عادة ما يكون هو super virtual computer يستخدم لحل particular application تطبيق معين، والجريد size many vary from small. عادة ما يكون الجريد كمبيوتر هو مجموعة من الكمبيوترات الصغيرة لحل large enterprises network. أوكي، إذا الكمبيوترات اجتمعت ما بينها ومربوطة عن طريق النتورك وعن طريق الإنترنت تقوم بتنفيذ particular application أو لحل
مشاكل معينة خاصة مثل complex problem. عادة ما نسمع بين 32 بت وال 64 بت سيستم، نقول هذا الويندوز مالتنا 64 بت أو هذا الويندوز 32 بت يشتغل. وعادة ما تسمع إن الكمبيوتر computing industry when you download a pieces of software that the term 32 بت and 64 بت. إنه هذا المصطلح عادة ما تسمعوه من فيه بيتعرف لك على أي جزء من داخل الكمبيوتر مالتك، يقول لك هل الويندوز مالتك هو سوفت وير 32 بت أو كان 64 بت. حيث إذا كان السوفت وير مالتك 64 بت لابد أن تعرف الأجزاء الداخلية للكمبيوتر كل التعريف الخاصة بال 64 بت، يعني إنه 32 بت لا يمكن أن يعمل عليها وبالعكس. What is the parallel computing؟ خلينا نشوف شو المقصود بالبارالل والباراليزم. البارالل كومبيوتنج هو مجموعة من الكمبيوترات تم ربطها بشكل متوازي، أي ربط أكثر من سي بي يو بالتوازي للعمل مع بعض لتحقيق خاصية باورفul أقوى لعملية تنفيذ أو حل مشكلة كبيرة جدا. إذن is closely related to parallel processing or concurrent or concurrent computing. It's the form of computation in parallel. Use multiple CPUs مثل ما قلنا. نستخدم عدة CPUات مربوطة بصورة متوازية. عادة تستخدم هذه الCPUات shared memory system to solve أهم شغلة خلينا في بالك to solving supercomputing problem. الباراليزم هو مصطلح الباراليزم أو التوازي هو is the process of large computations which can be broken down into multiple processors that can process independently and whose results combined upon completion. The parallelism has a long employed in high-performance supercomputing. ملخص مفيد: موضوع الباراليزم هو مجموعة من الكمبيوترات المربوطة فيما بعضها بصورة متوازية تستخدم شير ميموري وتقوم بحل المشاكل وتجزئتها كل مشكلة على حدة، وبعد ما تحصل على نتائج تجمع هاي النتائج وتوحدها بنتيجة واحدة وتنتج لنا الحل للمشاكل العظيمة أو الكبيرة، ولها علاقة أيضا بإنجاز السوبر كمبيوتر، الحسابات الضخمة والعالية. الانتربت عادة ما البروسيسور عندما يقوم بوظيفة معينة أو فانكشن معينة أو بروسيس معينة، واليوزر يقوم بطلب another function أو another process من البروسيسنج، أكيد راح يصير لنا حادثة أو حالة تسمى بالانتربت. هذا الانتربت هو يقاطع البروسيسور بتنفيذ العملية التي يقوم بها اليوزر أو العملية اللي طلبها اليوزر من البروسيسور. طبعا خلي في بالكم مو دائما يحدث لنا انتربت، بعض الأحيان هناك priority أو أسبقية لعملية تنفيذ الانتربت حسب الحاجة المطلوبة. أما الأكسس ميثود، نسمع كلمة access method in computing. هو الأكسس method هو program or hardware mechanism that moves data between the computer and outlying devices, such as the hard disk or another form or other form of storage or display terminal. يعني عملية تناقل البيانات ما بين جزء إلى جزء آخر، من هارد ديسك إلى فلاش رام أو إلى حتى إلى المونيتور، من الكيبورد إلى غير مكان داخل الكمبيوتر. هذا ما يسمى بالأكسس ميثود. خلينا نشوف شنو مفاهيم السوفت وير وما المقصود بالسوفت وير. خلينا نتعرف على التعريف المبسط للسوفت وير من خلال هذا البيج. Computer software هو any set of machine readable instructions that direct a computer's processor to perform specific operations. واضح.
مجموعة من الإعازات المقرية اللي أنت تقدر تتعرف عليها، أو حتى المشين هي تقوم بتنفيذها، زين، أو الكمبيوتر بروسيسور هو اللي يقوم بإنجاز السبيسيفيك اوبريشنز. كل هذا يسمى سوفت وير. والسوفت وير is a general term. It can refer احتمال إنه يشير لنا إلى to all computer instruction in general or to any specific set of computer instruction. It is inclusive of both machine instruction and source code. احتمال عادة ما نجمعها أو يكون مجموع ما بين السورس كود أو حتى الماشين انستراكشن الداخلية، الإعازات الخاصة بالمشين. ليش احنا او ما هو فائدة استخدام السوفت وير؟ كمبيوتر عادة ما يحتاج لاستخدام السوفت وير حتى يعمل أكيد. والسوفت ويرز include operating system system software and application software. Without the operating system we cannot operate with the computer. هاي بصورة يعني بديهية. So we need software to run the computer. إذا عرفت السوفت وير شنو المقصود به، أو سيستم سوفت وير أو أبلكيشن سوفت وير. والأوبريتنج سيستم أيضا cannot operate the computer بدون operating system. زين. type of software. لهذا السبب تم تقسيم السوفت وير إلى قسمين أساسيين، وهما السيستم سوفت وير والأبلكيشن سوفت وير. عادة ما الأبلكيشن سوفت وير مثل ما تلاحظون بهذا الرسم هو تكون ماخذ نطاق أوسع من السيستم سوفت وير، وبالتالي الهاردوير هو تكون أصغر حجما من ناحية حتى المبيعات. يعني مثل ما تلاحظون أول ما تشتري كمبيوتر تشتري الكمبيوتر بالسي بي يو مالته، بالدرايفرز، الماوس وغيرها من الأمور اللي تحتاجها. فتحتاج إذن إلى سيستم سوفت وير حتى تشغل الكمبيوتر مالتك، وتحتاج إلى أبلكيشن سوفت وير حتى في سبيل إنه يكون الكمبيوتر مالتك ذو فائدة معينة. زين. خلينا نتعرف شنو السيستم سوفت وير. السيستم سوفت وير هو كمبيوتر سوفت وير، أو عادة ما الكمبيوتر سوفت وير designed to operate the computer hardware to provide basic functionality and to provide a platform for running application. كل هاي الأمور ينفذها السيستم سوفت وير. السيستم سوفت وير أيضا include device drivers. أكيد الدرايفرات الخاصة بالأجهزة الداخلية الكمبيوتر موجودة أيضا يوفرها السيستم سوفت وير. وكذلك الأوبريتنج سيستم، اليوتيليتي سوفت وير، لانجويج بروسيسورز، كذلك الديفرنت نوعيات أخرى أيضا من السيستم سوفت وير. لهذا السبب أكو different functions of system software. من هذه الفانكشنز الأساسية للسيستم سوفت وير reading data and receiving information. أول شيء نقرأ البيانات، نستلم ونحولها إلى معلومات. translating data and instructions, controlling all peripheral devices, processing and generating output. هذه هي الوظائف الرئيسية الأربعة إلى السيستم سوفت وير. طبعا هناك بعض الأنواع من السيستم سوفت وير الأساسية والمهمة، من ضمنها البايوس، الأوبريتنج سيستم نفسه يعتبر أيضا سيستم سوفت وير. any devices drivers, language processors. اليوتيليتي سوفت وير أيضا تعتبر من السيستم سوفت وير. راح نتعرف بهذا البيج على اليوتيليتي سوفت وير. من اسمها برامجيات مساعدة، هذه عادة ما تكون مصممة to help analyze, configure, optimize أو حتى maintain الكمبيوتر مالتك. اليوتيليتي software usually focus on how the computer infrastructure من ضمنها الهاردوير operating system والابلكيشن والداتا ستورج وغيرها من انواع الابلكيشن سوفت وير كلهم بالمزيج الذني هو اللي يركز عليها اليوتيليتي سوفت وير، وهو اللي يحاول انه يعرف شلون تشتغل او يرتب عملها. من ضمن اليوتيليتي سوفت وير كل انواع الانتي فايروس الموجوده عندنا هي تعتبر يوتيليتي سوفت وير، وغيرها من انواع اليوتيليتي ما عدا الانتي فايروس اكو هناك انواع اخرى ايضا.
أما بالنسبة للأبلكيشن سوفت وير، هناك برامجيات خاصة بالتطبيقات من ضمنها الأوفيس وكذلك التطبيقات الخاصة بالفوتوشوب وغيرها، الأدوبي بريمير الخاصة بالمونتاج ومونتاج، كلها تسمى بالأبلكيشن سوفت وير. عادة ما هي set of one or more programs designed to permit the user to perform a group of coordinated functions. Tasks or activities أيضا نفس الوقت. الابلكيشن سوفت وير cannot run on its server. أكيد هو ما يتم تنفيذه بصورة من نفسها، يعني أكيد يعتمد على system software to execute. إحنا أكيد حنقوم بتنفيذه. بعض الإكزامبلات مثل ما قلنا الوورد بروسيسور والسبريد شيت ديزاين اند مانجمنت سيستم، وكذلك الفلايت سيميليتر تعتبر ايضا هو ابلكيشن سوفت وير، والكونسول جيم نفسه اني ابلكيشن خاص بالدراوينج، البينتينج، الالستريتنج سيستم او لايبراري مانجمنت سيستم، كلها عباره عن امثله خاصه بالابلكيشن سوفت. طبعا الى هنا تنتهي محاضرتنا هذا اليوم، عسى ان اكون وفيت بكل مقتضيات هذه المحاضرة. نلتقي إن شاء الله الأسبوع المقبل على خير.